السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا عيلة؟ وحشتوني جدا على فكرة، بقالي كتير ما طلعتش لايف، حاسة ان انا بقالي كتير قوي. وحشتوني. لايف جديد يوم السبت. بعتذر ان انا بقالي كذا اسبوع ما عرفتش اطلع معاكم. تمام. طبعا عمال ما حد يخش بس معايا اللايف واشوف الاسئله اللي هتكون موجوده معايا في اللايف. عايزه اتكلم بس في حاجه. الفيديو اللي انا عملته موضوع الجبنه القريش وموضوع الزبادي. تمام. لان في ناس كتير لقيتها بتكتب وبتسال في الحاجتين دول. اولا حصل سوء فهم، الناس فهمت كلامي على الجبنه القريش ان انا ببقى ريكومند ان احنا نروح نشتري جبنه قريش اللي هي مفيش اللبن ما حصلهوش عمليه غليان. لا، ده ما كانش مقصد كلامي في الفيديو كنت بوضح فيه هل لو انا افترضت ان مثلا انا رايح اشتري جبنه قريش من حد هو مثلا مش غالي اللبن، ما عملش عمليه غليان للبن، هل انا ساعتها بيجيلي ميكروبات ممرضه؟ هل انا ممكن يجيلي يتنقل لي ميكروبات ممرضه من الجبنه ولا لا؟ ده كان الهدف من الفيديو بتاع الجبنه القريش. ساعتها كانت الاجابه ان لا قدر الله اللبن مش مغلي، انت مش هتنقل لك اي ميكروبات ممرضه، لان اصلا عمليه التجبن لو اللبن فعلا مش كويس او فيه ميكروبات ممرضه مش هتحصل عمليه تجبن، وعمليه الخصره دي مش هتتكون اصلا. تمام كده. فبالتالي مش هيبقى في مشكله. لا، طالما الجبنه بقت جبنه فكده ما عندناش مشكله. المشكله هتكون اصلا في الناس اللي بتنقل بقى الجبنه من الايد دي للايد دي للايد دي لحد ما توصل لك. هنا بيحصل عندنا المشكله. دي كانت اول نقطه. النقطه الثانيه ان يفضل طبعا لو انا هعمل الجبنه القريش من لبن مغلي، اكيد هيكون افضل كتير لو اللبن مش مغلي. ولكن كان الهدف من الفيديو ان انا اوضح ان ايفن حتى لو لا قدر الله اللبن مش مغلي، انا مش هيوصل لي اي ميكروبات ممرضه او مش هيبقى في قلق ان الجبنه دي تبقى خطر على صحتي. ربنا يخليك يا ام يوسف، شكرا. اصابه جميله جدا، مزقه معذباني شويه وتعبانه جدا، بس الحمد لله يعني تمام الحمد لله وربنا كريم. ادعوا لي بس ان هي تبقى تمام يعني. طيب دي اول حاجه فيما يخص ايه الجبنه القريش. طيب قصه بقى اللبن والزبادي او قصه الزبادي، في ناس كتيره قرات التعليقات ان الزبادي اوريدي ما ينفعش في الكيتو علشان في سكر اللاكتوز. وناس كمان بتخش تكتب لي لا صححي معلوماتك انت بتتكلمي غلط. انا مش بتكلم غلط، مش معناه ان انا يعني حد معصوم عن الخطا ان هو ما ينفعش يغلط. كلنا بنغلط، وانا طول ما انا عايشه بغلط وما بتعلمش غير لما بغلط. يعني انا كريحات مفيش اي اكسبيرينس باخدها او اي حاجه بتعلمها في حياتي الا لما بغلط. فما بتعلمش غير لما بغلط، وهي دي الشطاره ان انا اغلط بس لما اغلط اتعلم عشان ما اكررش غلط. فمفيش حد فينا معصوم عن الخطا او مفيش حد فينا ما بيغلطش. ولكن انا يوم ما بطلع اقول معلومه علميه ورايا في رقبتي نص مليون، داخلين في نص مليون متابع دلوقتي يا عيله، يعني عايزاكم تشدوا حيلكم شويه لان في ناس بتقعد تعمل لي لايكات وكومنتات وبتتابع الفيديوز ومش عامله فولو، يعني ما بتتابعنيش مش عامله فولو. ها، شدوا حيلكم شويه واعملوا لي فولو وسبسكرايب يعني على القناه. فالفكره هنا لما انا اطلع اقول معلومه انا لازم اكون متاكده كويس جدا ومذاكره المعلومه كويس جدا ان انا هقولها، لان انا ورايا ناس هي هتاخد مني المعلومه وهتمشي ورايا. فيا اما انا ربنا هيجازيني خير وهكون سبب يعني في معلومه الناس غيرت بيهم حياتهم، او لا قدر الله الحاجه الثانيه اللي هو انا اصلا بدعي ربنا كل يوم يا رب ما تجعلني سبب في اذيه اي حد، ارزقني العلم النافع اللي اساعد بيه الناس. عشان كده دايما بقول اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا نافعا. فالفكره هنا ان احنا مش معصومين عن الخطا، ولكن انا ما ينفعش اقول معلومه غلط تمام وانتوا تاخدوها من ورايا. الزبادي مبدئيا ما فيهوش سكر لاكتوز. اللي بيقول لي صححي معلوماتك عشان الزبادي فيه سكر اللاكتوز، الزبادي ما فيهوش سكر اللاكتوز. سكر اللاكتوز موجود جوه اللبن فقط لا غير. يعني عمليه التخمر اللي بتحصل وبتحول السكر بتحول لحمض لاكتيك. انا ما عنديش هنا سكر لاكتوز في زبادي حضرتك. لما احنا بنتكلم في قصه الزبادي وان هي دي اصلا بكتيريا طبيعيه بتبقى حلوه للميكروبيوتا والكلام ده، عشان قصه التخمر اللي بيحصل فاصبح ان هو ما هو السكر لاكتوز. ما هنا ما فيش سكر لبن، عكس اللبن. ما بنقولش اللبن حلو للميكروبيوتا، ممكن نمنعه من الناس،
لكن اللبن ما حصلش فيه تخمر، اللبن جواه سكر لاكتوز. فهنا انا بقول للي بيقول لي صحح المعلومه، لا انا المعلومه بتاعتي مظبوطه، واللي عايز يصحح المعلومه هو اللي معتقد ان الزبادي زيه زي اللبن فيه سكر لاكتوز. الزبادي ما فيهوش سكر لاكتوز. تمام. دي بس نقطتين كنت انا عايزه اوضح ان انا بقرا وبحاول اعمل ريبلاي على قد ما اقدر على الاسئله والكومنتات اللي انا بشوفها، بس ما كنتش فاضيه بصراحه ان انا اطلع لايف اتكلم فيه، وبقالي كتير مقصره في اللايف معاكم. طيب اشوف الاسئله اللي موجوده معايا في اللايف. وانتوا وحشتوني اصلا، وحشني الاسئله بتاعتكم. شكرا يا سلوى، الحمد لله دعواتك بس. شكرا يا عمده، شكرا، ادعي لي. الله يكرمك يا معلم. الرز يا دكتوره كيف استغنى عنه؟ بصي، كيف استغنى عنه؟ انت مش لازم تستغني عن الرز اصلا. يعني هو مين اللي قال ان انا لازم استغنى عن الرز؟ انا بكتب رز، يعني اوريك الدايت اللي انا بكتبه للناس. يعني والله دايت، يعني بصي دايت عظيم. بصي، او مثلا ده كله دايت، ده اكل للناس، هتلاقي فيه رز وهتلاقي فيه مكرونه وهتلاقي فيه عيش عادي جدا. على فكره مين قال ان احنا لازم نستغنى عن الرز؟ لو تابعتي الحلقات بتاعتي هتفهمي المايند سيت عندي ان احنا بنعمل بالانس دايت. احيانا ممكن مع حالات نقلل رز خالص وفي ايام نمنعها، ولكن بما ان انت مش خبيره ومش اخصائيه تغذيه فمش هتقدري تعملي ده. جسمك محتاج احتياجات، هو محتاج طاقه هياخدها يا اما من دهون يا اما من نشويات. طيب مصدر الطاقه اللي احنا نقدر عليه في ظل الغلاء اللي احنا فيه مش الدهون، لان اللي بيخش كيتو بيخرج ما بيكملش، بس بيخرج من غير لايف ستايل. النجاح ان انا اعمل لايف ستايل موديفيكيشن، اغير من عاداتي الصحيه من غير حرمان، فانا ادخل نشويات ولكن الكميه اللي جسمي محتاجها، ما اخدش اكتر من احتياجي، فبالتالي يتخزن ويدخل لي في مشاكل صحيه. هي دي الفكره بمنتهى البساطه. شكرا يا رياض، الله يكرمك، ادعي لي والله لاني تعبانه جدا. بس انا دايما المراه الحديديه اللي بتتحدى اي الام. هل الرز ايه؟ هل الرز امن؟ ما احنا قلنا بقى القصه، عايز بديل العيش لو ممكن. استاذ محمد، العيش موجود معانا، ولكن احنا بنتكلم في المصادر الصحيه زي عيش الشوفان، زي عيش الحمص، زي الجبنه القريش حلوه قوي قوي، زي العدس، زي السمسم، زي الجوز الهند، دي كلها مصادر صحيه. ولكن الشوفان بيكون شوفان كامل الحبه، مش سريع التحضير، خالي من الجلوتين، لان زي ما كل حاجه بتتغش للاسف الشوفان برضو بيتغش. تمام، يعني ممكن برضو يكون فيه جلوتين. امن في الثلاجه؟ يعني ايه امن في الثلاجه؟ طبعا امن، امال هنحتفظ بالرز فين؟ كيف اتغلب على الجوع بالليل؟ كيف اتغلب على الجوع بالليل؟ ان انا ما اقعدش احرم نفسي طول اليوم، اخد وجبات متوازنه على مدار اليوم، وجبات متوازنه اوصل بيها في الاخر ان انا ما يبقاش عندي كرافنج بالليل. في ناس تقعد تحرم نفسها ويجي لها بقى الكرافنج بالليل وهتبقى عايزه تاكل اي حاجه قدامها، وطبعا تبدا تضعف. خد وجبات متوازنه، خد دهون صحيه، خد خضروات، خد فواكه، خد نشويات نظيفه، نشويات صحيه، وغذي جسمك بالمعادن والفيتامينات اللي هو محتاجها، واشرب ميه كويس ونام كويس. الحاجات دي لما انت بتعملها توصل في الاخر، حتى لو انت عندك كرافنج بالليل هيبدا الكرافنج دوت يقل. الفكره مع الاستمراريه، لكن ما اقعدش طول اليوم من غير اكل ويجي لي الكرافنج بالليل. اشكرك، ربنا يكرمك. الحمد لله. الحمد لله، ربنا كريم يا رب. شكرا، ميرسي. الحمد لله، الحمد لله يا محمود، تعبانه جدا والله، وجع وصعب، وانا باخد ادويه. انا بقول مش عايزه دواء، انا ما باخدش ادويه، انا ضد الدواء، اعمل ايه بس؟ فالحمد لله. فين بقى يا استاذ محمد الكلام الانجليزي؟ انا قلت ايه كلام انجليزي حالا؟ هو انا مبدئيا انا مش شاطره في الانجليزي ومش بحب الانجليزي، وانا للاسف يعني هقول لك ايه، فين الانجليزي؟ في مصطلحات علميه ممكن تتقال بالانجلش غصب عني، ليه؟ لان يعني دي طبيعه الكلام بتاعنا، ولكن انا معظم كلامي بحاول ابسطه جدا، والحمد لله ناس كتيره بتقول لي ان انت بتفهمينا واكننا بقينا اخصائيين تغذيه، وبيبقوا فاهمين تغذيه، وبيجوا لي في العياده ببقى حاسه ان انا عملت خبرات تغذيه وهم قاعدين في بيوتهم، معناه ان المعلومه بتوصل وبتبقى واضحه الحمد لله.
لو في بعض المصطلحات في النص دي صدقني بتبقى حاجه لا اراديه، ما بيبقاش بمزاجي ان انا عايزه اتنطط بشويه انجليزي، لا خالص. انا ما بحبش الانجليزي اساسا، تمام، ولكن بيبقى غصب عني، بس بنزل بالترجمه. يعني انا حالا قلت كلام انجليزي ما اعتقدش، يعني قلت ايه، بتكلم في اللبن وجبنه قريش وبكتيريا، كلامي كله عربي، ما قلتش اي حاجه انجليزي اعتقد يعني. ولكن لو حصل بيبقى غصب عني، وعلى طول بنزل باللغه العربيه بعديها يعني. الحمد لله. الحمد لله. مرحبا دكتورة، مرض سكري نوع تاني ممكن يتحول نوع أول؟ ممكن يتحول لو انت بتاكل كل حاجة في أي حاجة ومش بتعمل نظام غذائي كويس، بيتحول سكر نوع تاني ويضطر ان انت تاخد انسولين وبيبقى عندك فعلا مشكلة. ممكن يحصل. الله يخليك، دعواتك يا أستاذة عزة. الحمد لله. الحمد لله. الله يخليك يا أستاذ عبد الناصر. الله يخليك، تسلم، شكرا. الحمد لله. اشكرك. احسن مشروب يشبع ودايت شتوي؟ هنا. حلو السؤال ده، خاصة ان احنا داخلين في الشتاء. بصوا بقى، احلى حاجة، احلى حاجة تشبع وتدي طاقة وتعلي الحرق ايه بقى؟ اللي متابعني هيبقى عارف. احسن حاجة ممكن تعلي احساس الشبع وتعلي الحرق بتاعك بروتين. يا سلام لو عملنا شوية حمص شام كده في الشتاء. حمص شام يشبعك يعني جدا. في بقى بروتين غني قوي قوي قوي، في كمية الياف، في كمية معادن غير طبيعية، بلس طبعا مشروب هيبقى دافي قوي، وكمان بيعلي الحرق، يعني كمان هيعلي الحرق معانا. فالمشروبات اللي في الشتاء طبعا بيبقى كتير، بس من الحاجات كمان المشبعة الحمص الشام، من الحاجات الحلوة جدا جدا. ممكن نعرف ليش بيقف الجسم عن نزول الوزن مع اني انا عامله صيام متقطع؟ ما هو انت عامله صيام متقطع اكيد بقالك فتره طويله. في حاجه اسمها سيت بوينت. سيت بوينت دي بقى لازم تتقال انجليزي. سيت بوينت اقولها له عربي ازاي؟ اللي هي بالعربي اللي هو ايه، لازم هنخش في ثبات وزن، يعني ما تحاولش. سيت بوينت دي اللي هو الجسم بيبقى فيه نقطه كده، كلنا بلا استثناء بيبقى عندنا النقطه دي، هنوصل لها هنوصل لها بعد شهر، بعد شهرين، بعد 3 هنوصل لها. الجسم هنا عارف اللي هو زي بيشد وانا شد، يشد وانا شد، هو النقطه دي هيوصلك فيها. هو مش مخلوق عشان يحصل عمليه هضم، هو هدم، مش مخلوق عشان ينزل في الوزن. فانت عمال بتنزل في الوزن، فبيوصل بقى مرحله ثبات الوزن ده اللي هو البلاتو، هتخش فيه. طيب لما هندخل فيه لازم نخرج منه. هنخرج منه ازاي؟ انت مش معكيش حد متخصص، فطبيعي جدا بقى غيري اللي انت بتعمليه، غيري الجسم. لو انا مثلا بصوم 8 ساعات خليهم 10 ساعات يا ستي، خدي وجبه فري في النص، كسري القاعده اللي انت بتاخديها، زودي رياضه شويه، غيري اللي انت بتعمليه عشان الجسم يخرج بره السيت بوينت دي، او يخرج بره ثبات الوزن. وصلت؟ في كلام كده لازم يتقال، هنعمل فيه ايه طيب؟ قولوا لي يعني اعمل ايه، اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ بعد اذن حضرتك، مريض سكر نوع تاني، محافظه والحمد لله، والتراكم بينزل. لو السكر وراثه بيروح ولا خلاص كده لازم يجيلي سكر؟ لا. بصوا بقى، دراسات ان ايه الاسباب المسببه للامراض. في بعض الناس بتبقى مقتنعه ان العوامل مثلا وراثه، مثلا انا واخد جين كذا، واخد جين كذا، ده اللي بتبقى مسببه للامراض. واكتشفوا في الاخر ان العوامل دي لا تمثل اكتر من 10% من الحاجات المسببه في المرض. سواء بقى انا ست، انا راجل، في امراض تيجي للرجاله، امراض تيجي للستات. والله انا واخد جين كذا، واخد جين كذا، دي 10%. طب مال العوامل اللي بتسبب المرض طلع قد ايه؟ 90% عوامل متغيره. ال 90% دول بيتمثلوا في ايه؟ يعني انا عشان يجي لي لا قدر الله سكر او اي مرض، من لايف ستايل حياتي والسلوكيات اللي انا بسلكها والبيئه اللي حواليا والنوم بتاعي وحياتي، اكلي وشربي، باخد ايه ما باخدش ايه، باخد كافيين قد ايه، بنام كويس ولا لا، بتعامل مع الاسترس ازاي، علاقاتي بحياتي عامله ايه. كل دي هي اللي بتكون مسببه للامراض وبنسبه كبيره جدا. يعني ما تقنعنيش بس ان هو الجين طلع 10%، فما نرميش الشماعه على الجين ان السكر وراثه، لا، دي شماعه.
لا تمثل اكتر من 10%، وده كلام الدراسات. يعني انا حتى لما كنت في عندي محاضره في مؤتمر اتكلمت في الحته دي، ده كلام دراسات مش كلامنا احنا. فما نرميش الشماعه على الجين، ونقدر نتخلص من السكر باللايف ستايل. طبعا ده البهاء بيبقى حاجه مناعيه، تمام. فهنا بيبقى القصه ان احنا عايزين نزود المناعه، لكن دي حاجه مناعيه. نزود المناعه عن طريق حاجات بنقللها وحاجات نزودها، طبعا من خلال الاكل، حاجات نقللها وحاجات نزودها عشان نشتغل على المناعه. طبعا الترمس من الحاجات الحلوه جدا زي الحمص، من الحاجات المشبعه كمان. الله يخليك، الله يخليك، الحمد لله، الحمد لله. العسل الاسود طبعا انا مش ريكومند ليه قوي لو انت طبعا عندك مقاومه انسولين، او بنتكلم في حديد وانيميا. في حاجات كتير جدا غير العسل ممكن ناخد منه اللي احنا عايزينه. بشرب مع الميه بشور شاي، حلوه جدا طبعا، حلوه جدا. كده الاسئله اللي موجوده خلصت، تمام. استودعكم الله، وعايزاكم تدعوا لي، واشوفكم دايما على خير يا عيله، والى لقاء جديد ولايف جديد. اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم.